بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب
يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا
يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا كافي يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا باسط يا